السلام عليكم اخوان، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بزاف منكم كيسولوني كيفاش شي محلات كيبيعوا سدادر éponge ماركات عالمية بنص الثمن وكيقولوا لك راهم جداد. اليوم غادي نديكم المنابع الحقيقيه، البلايص فين كاين déstockage ديال الوزينات الكبار وفين كيتخباو تجار الجملة اللي ما يوريهم لكم حتى شي واحد. وجد ورقة وستيلو، هاد العناوين غتوفر عليك الاف ديال الدراهم في المشروع ديالك. اول محطة هي منطقة باشكو، بالضبط الزنقات اللي ورا تكنو بارك وقرب سوق الغزل. فين بالضبط؟ هاد البلاصة هي المركز ديال مستودعات l'éponge في كازا. كاين تما تجار كبار، les grossistes اللي كيجيبوا déstockage ديال الشركات الكبار. الهمزة اللي كاين تما، سول على l'éponge ديال الكيلو او القطع اللي بقات من تقطيع السيريات الكبيره. تما كتاخذ جوده عاليه، ال densité كتكون طالعه بثمن ميت حيت كيتعتبر بقايا المعمل واخا هو جديد. المحطة الثانية هي ليساسفة، وبالضبط الطريق اللي غادية المديونه قرب الوزين ديال دوليدول. تخصص تما كاينين محلات ومستودعات صغار كيتسمى ال comptoir. هاد الناس كيديروا تصفيات liquidation دورية للسلعة اللي بقات عندهم في المخزن. السر تما، قلب على l'éponge اللي كيتسمى ال premier choix، اللي فيه عيب بسيط في اللون او في التغليف الخارجي. ماركة كتخرج هاد السلعة باثمنه ناقصه بزاف باش تخوي stock. ما يمكنش نهضروا على l'éponge والثوب بلا ما نذكروا حي الفرح ودرب ميلا. علاش هاد البلاصة؟ تما كاين تجار كبار كيتعاملوا بالكميات الضخمه. السر هنا هو تسول على البلاط ديال la ouate او l'éponge المضغوط les ressorts. الهمزه، تما كاين محلات مخبعين في الزنقة الدخلانيه كيبيعوا السيريات اللي ما بقاوش كيتنتجوا، يعني جوده ممتازة بالثمن ديال liquidation. المحطة الاخيرة هي تيط مليل، وبالضبط المنطقة اللي قريبه من المجازر. تما كاين ديبوات كبار كيشريو stock ديال الشركات اللي سدات او دارت faillite. السر تما، كتقدر تضرب همزات في ال matériel، les matelas و l'éponge TP باثمنه خياليه. غير هو خاصك تكون عندك فلوس كاش في جيبك وتعرف تقلب السلعة مزيان. نصائح ديال الحريفيه قبل ما تعمر السلعه. القاعدة الاولى هي ال densité، ديما سول على ال densité. l'éponge المزيان هو اللي كيبدا من 28 حتى 33. الا كان خفيف بزاف راه غادي يهبط في شهر. باقا l'éponge ديال déstockage، قلب ليه الجناب، الا لقيتي القشرة قاصحة بزاف راه قديم في المخزن ومكرفص. العلامة التجاريه، وخا السلعة déstockage تاكد باللي كاين الخاتم، ال cachet ديال الشركات والضمان، يعني ال garantie، باقيين مطبوعين في l'éponge لداخل. في الختام كنتمنى هذه الجولة تكون فادتكم. الا بغيتو نديكم لعين المكان ونوريكم هذه المستودعات بالتفصيل، خليوها لي في commentaire ووصلوا هذا الفيديو ل 2000 like، وما تنساوش تبارطاجيو الفيديو. نشوفكم فيديو جاي، تهلاو.